السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديالي. الفيديو ديال اليوم غادي يكون على كيفاش تاكتيفي دوطاسيون اي كوميرس باش تقدر تشري من الانترنت، يعني من غير البطاقة البنكية. ضروري تكون دوطاسيون اكتيفي بالنسبة لجميع البنوك اللي في المغرب. فانا غادي نوريكم كيفاش تاكتيفيو دوطاسيون بالنسبة للسي اش بنك. انا عندي كونت عندهم اللي هو ديال كود 30 اللي هو يعني الناس اللي عندهم قبل 30 عام يمكن لهم يديروا كونت حساب يعني فابور مدى الحياة. وكاين سيدات بالنسبة للعيالات نساء حتى هو مدى الحياة. فما كيقطعوا حتى شي حاجة على كاع العمليات، ما كيقطعوا حتى شي حاجة من غير الدوطاسيون. كتقطع 44 درهم كل عام. فاول حاجه باش تدخل تاكتيفي دوطاسيون خاص ضروري تكون عندك التطبيق تيليشارجيتيه وعندك الحساب ديالك في التطبيق. الا ما كانش عندك كتجي لهنايا كتدخل chnet.co.ma وكتدير كومون اكتيفي مون اسباس سي اش اونلاين. فهنايا كيعطيك واحد الجيد اللي كيوريك كيفاش تاكتيفي الكونت ديالك. الناس اللي ما غاديش يعرفوا ولا شي حاجه كيعطيك نيميرو دو تليفون اللي يقدر يعاونك ايتاب باغ ايتاب، ولا تمشي لاجونس ديالك راه غادي يعاونوك تماك. فانا غادي نجي نكليكي هنا بالنسبه للناس اللي مازال ما اكتيفاوش في التليفون ديالهم. بالنسبه للابليكاسيون كتدخل هنا تيقول لك دخل السيت اللي هو هذا، حنا دخلنا له ديجا www.chnet.co.ma وكتجي كتكتب كضروري تيليشارجي لابليكاسيون. كتب سي اش موبيل في جوجل بلاي ولا ابل ستور، كتانستالي لابليكاسيون. من بعد ملي كتدخلها تيقولك دخل 7 الارقام الاولانيين من رقم الحساب البنكي ديالك. كندخلو هنايا في اوثنتيفيكاسيون كتدخل رقم الحساب ديالك نيميرو دو كونط هنا، وهنا كتدخل رقم التليفون ديالك وكدير سويف. من بعد كتوصل بواحد الكود يعني اس ام اس كيصيفطولك الكود من عند سي اش. كتدخلو مثلا هو هذا فيه 6 الارقام، كتجي تكتبو هنايا باستعانه بهاد الكلافي اللي عاطينكم وكدير سويفون. من بعد كتدخل المود باس اللي بغيتي نتايا باستعانه بهاد الارقام. هادو غير ارقام ماشي حروف ولا كاركتر. دخل هنايا المود باس وعاود كتبو هو نيت ودير سويفون. هنايا كيعطيك واحد السؤال سري، يعني في حاله ما نسيتي المود باس كيعطوك هذا السؤال السري تيقولك شنو هو الجواب ديالو. تكتب هنا مثلا هنايا مكان زياد الام، غتكتب هنايا الجواب ديالك ودير فاليدي. ولا اختار اي يعني سؤال سري من هاد لا ليست اللي غطلع لكم نتوما. هنا ما بايناش في الجيت. هنا تيقولك بلي راه لاكتيفاسيون ديالك راها نجحات افيك سوكسي. الا بغيتي تاكتيفي الكونت ديالك من بعدا تمشي تسجل. اول حاجه كتمشي تدير اوثنتيفيكاسيون، غتدخل 7 الارقام من الحساب البنكي ديالك ديما هما اللي غتبقى تدخل بهم، ودير المود باس اللي دخلتي وكدير كونيكسيون راه كتدخل نيشان الكونت ديالك. بالنسبه لي بغيتي تاكتيفي الكونت ديالك انطلاقا من السيت اللي هو هذا اللي عطيتكم ديجا، ها هو كتبين لك chnet.co.ma. كتمشي غادي تجي تكليكي اكتيفي فوتر كونت، هو هذا هنايا ناكتيفي الكونت ديالي. هادو بالنسبه لما تسجلتيش يعني في لابليكاسيون وبغيتي تقيد في السيت. في كلتا الحالتين اول حاجه بعد الدوطاسيون راه باش تاكتيفي الدوطاسيون يعني كديرها غير من السيت ماشي من لابليكاسيون، ضروري تدخل من السيت. غتجي هنايا وتكليكي على اكتيفي كومون اكتيفي. كيطلع لك هذا الشيء هذا. دخل هنايا نيميرو دو كونط ديالك ودخل نيميرو ديال التليفون ديالك وكدير فاليدي. هنايا نيميرو دو كونط ديما 7 الارقام الاولانيين فاليدي. ومن بعد كيقول لك بلي صيفطنا لك اس ام اس التليفون ديالك كتبوا لينا غتكتبوا ودير فاليدي. من بعد كيقول لك شنو هو، كتب واحد الكود داكسي اللي تبقى تدخل به يعني مود باس المينيموم 6 شيفر 6. هنا تدخل هنا 6 وتعاود تكتبو هو نيت. وهنا تكتب السؤال السري ديالك، اختار من لا ليست شنو بغيتي وتكتب الجواب ديالو. باش في حاله ما نسيتي الكود كيعطيوك هذا السؤال خصك تجاوب عليه باش تعاود تقدر تدخل مود باس جديد في حاله ما نسيتي المود باس. وكدير فاليدي لانسكريبسيون صافي. من بعد كيعطيوك اكسيدي ا مون اسباس سي اش اونلاين وكتدخل ليه. دابا انا غادي ندخل السيت ندخل الكونط ديالي باش نوريكم كيفاش تاكتيفيو الدوطاسيون. دونك هذا هو الكونط ديالي.
بعد ما كتدخل الكونت ديالك فكتخرج لك هاد الباج هادي. كنجي لهاد لا ليست اللي عندي هنا، كنكليكي على ميز اوبيراسيون، من بعد كنمشي اوبيراسيون سور كارت نكليكي عليها، كنجي لهنا الخانه الثانيه مي دوطاسيون، ومن بعد كنجي لهنا دوطاسيون اي كوميرس. انا كتب لي ديبلوكي حيت انايا ديجا اكتيفي عندي، الا بغيت نبلوكيها يعني نحيدها. نتوما تخرج لكم في بلاصه بلوكي تخرج لك اكتيفي، غتكليكي عليها غيخرج لك واحد الميساج واش بغيتي تاكتيفيها بصح، كتكليكي على كونفيرمي وصافي كتاكتيفي لك الدوطاسيون اي كوميرس. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. ما تنساوش انكم تخليو لي التعاليق ديالكم، اقتراحاتكم ولا الاسئله ديالكم غادي نجاوبكم عليها، وديروا جيم لا فيديو وتشاركوا في القناه ديالي، وشكرا لكم على المتابعه.